رمضان زهرة بوادي بلندر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد رزق جي اضافه جلا بوادي بلندر صلوات صل على محمد وآل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا حسن يا أمير المؤمنين يا علي يا ابن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيهة عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقي يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها عند الله اشفع لنا يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباكر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقي يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقي يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقي يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقي يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله
محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وسي الحسن والخلف الهجاب أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله خاندان زهرات بوازی بلندتر صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد مولا کریم اللہ کلیل عبادت پانچی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما مولا کریم اللہ دعائے توسل پانچ شرف حاصل کرو دے مولا کریم اللہ ہی دعا پانچی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما مولا
मुझा करीम अल्लाह सा गुनेगार हकीर बंदा मुझा करीम अल्लाह सा जा गुनाह ने कबीरा सवीरा माफ फरमा मुझा करीम अल्लाह दुआ जे सदके मुझा करीम अल्लाह सा जे मरूमिन जा गुनाह ने कबीरा सवीरा माफ फरमा मुझा करीम अल्लाह पंजल बारन जो वास्तो दी मुझा करीम अल्लाह सा जे वालदेन जा गुनाह ने कबीरा सवीरा माफ फरमा मुझा करीम अल्लाह जे की मोमिन दुआ में शामिल थियान मुझा करीम अल्लाह इन जी दिली ने ख्वाहिश बानी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमा मुझा करीम अल्लाह पंजल बारन जो वास्तो दी मुझा करीम अल्लाह इन दुआ जे सदके मुझा करीम अल्लाह जे की मोमिन मरीद उनके कामला शफा इनायत फरमा मुझा करीम अल्लाह इन दुआ जे सदके मुझा करीम अल्लाह पंजल बारन जो वास्तो दी जिन मोमिन के औलाद ना उनके औलाद साले इनायत फरमा मुझा करीम अल्लाह पंजल बारन जो वास्तो दी जिन मोमिन के औलाद आए उनके नेक साले बन जानी तौफीक इनायत फरमा मुझा करीम अल्लाह इन गोठ जमत पंजो रहमतों बरकतों नाजिल फरमा मुझा करीम अल्लाह पंजल बारन जो वास्तो दी असांजे घरन जमत पंजो रहमतों बरकतों नाजिल फरमा मुझा करीम अल्लाह सा सब के पंज वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक इनायत फरमा मुझा करीम अल्लाह सानी पेरी आखिरी दुआई दुनिया जुल्म सितम सा भरजी चुकी है मुझा करीम अल्लाह असा जा आखिरी इमाम मौला मेहदी अलैहिस्सलाम जो जल्द ये ज़ुहूर फरमा उन जे आवान अंसार में शामिल फरमा उन जे लब्बैक चवण जी तौफीक इनायत फरमा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा ज़ुकना ईमानन सादिका व लिसानन ज़ाकिरा व क़ल्बन ख़ाशिया व बदनन साबिरा व इल्मन नाफ़िया व रिज़्क़न वासिया व अमलन मुतक़ब्बला व तौबतन नसूहा ज़ियारत मासूमीन क़ब्लल मौत शफ़ाअत मासूमीन बअदल मौत बिरहमतिक या रहमर राहिमीन।